احنا مش خواجات، احنا مش خواجات. انتوا عايزين نبقوا خواجات بالعافيه، ده عمره ما هيحصل. احنا مصريين، عارفين يعني ايه مصريين. وكل الدعم برضو لاخواتنا في ايران، بصراحه واقفين وقفه بطوليه في الموضوع دوت. يا جدعان احنا مش خواجات، انتوا خواجات دي حاجه تخصكم، احنا ملناش فيه. ولا انت ايه رايك يا عم؟ انا مش عارف امال امريكا والحريه وتعبير عن الراي ازاي تجبرني انا ان انا احط اشاره بتاعت ناس خواجات في ايديا؟ وليه؟ ازاي تجبرني؟ انا حر، عايز احطها، مش عايز احطها انا حر. انت عيش حياتك انت براحتك يا عم، انت خواجه عيش حياتك، البس اللي انت عايز تلبسه وحط اللي انت عايز تحطه، انما انا ذنبي ايه؟ تجبرني ليه؟ امال فين الحريه وفين الديمقراطيه؟ ده بيقول لك يا كده يا ما نلعبوش يا عم بناقص كاس العالم. لا مش عايزين يا عم، انتوا عيشوا حياتكم، انتوا خواجات في قلب بعض، احنا مالناش دعوه يا عم، احنا لا اله الا الله محمد رسول الله. حبيبي يا رسول الله، صلوا على النبي يا جماعه. عليه افضل الصلاه والسلام. حبيبي يا رسول الله. واخر بس كلمه هنقولها لكم، احنا مش خواجات، انتوا خواجات، دي حاجه تخصكم. كل الدعم لمنتخبنا، كل الدعم لابو مكه اللي طلع النهارده واتكلم في الموضوع، وكل الدعم للاتحاد الايراني اللي قال لو هترسى ان هو يسيب كاس العالم هيسيبه، واحنا بنضم صوتنا لصوت اخواتنا في ايران. دي مالهاش دعوه بقى بالسياسه ولا دعوه باي حاجه. لا ما تتكلموش بسياسه، احنا مالناش دعوه بالسياسه، ما تتكلموش بسياسه. احنا بنتكلموا ان احنا مش خواجات يا خواجات.